Vu que انت جبتني هنا وما كي حشيتها لي، هذه ما ننساها لكش. بيتني برا حتى 4، هذه ما تحسوش بيتني عندك. شوف دبر راسك انت، طيب لي حاجة ناكلو من يدك، مصبعتيك الحلوين هذوك. هيا واش تعرف دير؟ نديرو بيتزا. ها؟ بيتزا. عباك تالو كان طيب دوكا حبه بيض تخرجها مقوسة كاع هكا مسكينه كارها حياتها. ما كاين يوتيوب والله رسمي. عباك طيب حبه بيض تندم النهار اللي خرجت فيه من البيضة هذيك حبه بيض. حنونه كثر خير اليوتيوب. وشنو حدير بيتزا من اليوتيوب؟ حتشوف اليوتيوب وين نشوف طريقة عمل خرجها لي كيما هذه خذها. فيها. خذها هيا راح. تاكلها. إذا تخرجها كيما هذيك راح، هيا هيا تبعوا واش عندك. كلها مع بعضيها زي ما انت شايفه. درت كوباية زيت، ربع كوباية زيت. نسيتها على كلها طول. متجانسة مع بعضها كويس. تزرع. خطوات العجن مهمة جدا. معايا بيضة بس مش هستخدمها دلوقتي، ومعايا شو، ربع دارت لي كوباية contre زيت، attaque. ومعايا مية دافيه للعجن. تمام. في الاول هنعمل ايه؟ هنضيف الزيت الاول على الدقيق زي ما انتم شايفين. درت بيضة. مش بعجن الاول بالمية، لا، هنضيف الاول كسرت شو الزيت على بيضة. الدقيق وهنقلبه مع بعضه. طبعا انا هعجن. بيضة راه. هو مش اللي ندور على مزقت على بالك. شنو هذه خو؟ اطلق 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 اطلق، حطها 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 حطها، روح روح. كيما راك هكا حنديك طيب بيتزا بلا ما توشي والو، بيتزا طيب روحها تاع زوج قفلات برك، اقسم بالله تولي بيزاريو des diplômes. امشي تشوف، هاي هاي هاي، راح راح نديك للمخبر، راح حلبة. ما فاهم على بالك. السكر يسرع لك دوكا. دوك انا نوري لك كيفاش يخدموا البيتزا تاع الصح، on est professionnels. نحي شو هادي، نحي شو. نحي sacoche ونحي نواضر، راح تخدم بيتزا carrée، حنخدموا بيتزا professionnelle. حط عندك. دير شو، دير صابون، دير بزاف، زيد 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 زيد، صح صح، زيد عبز من تحت، اغسل، غير ربي لي عالم يديك واش كنت دير بهم. C'est bon. نشوف lavage بشري هنايا، هاوليك lavage بشري، دير له دير له. هذا الجزء كامل. هاي راح. دير يديك. لا لا. دير يدك، كاين صابون تما. Voilà. امسح يديك. امسح يدك مليح، امسح يدك، ما على بالناش شكون دير بهم قبل ما تجي هنا. Voilà. امسح، زيد زيد، تخليل الاصابع، دير تخليل الاصابع. بسم الله الرحمن الرحيم، officiellement راح يبدا يخدم في البيتزا. دبرش هذا راه. Bon ما يقدرش يطبع وحده parce que ضعيف البنية، حيطبع مع هذا. Jamais شفت عجينة في حياتي. Jamais شفت عجينه في حياتي. Jamais عجينة. خوتي ما على باليش علاش، mais راني نحس روحي والتر وايت من la série تاع Breaking Bad. Say my name. هاوليك laboratoire، انا نخدمو cristal meth، اللي حاب يجي يشري كاين l'adresse من تحت. صحتك ديدين، بيزاري ومكبر. اسمع، تحس روحك ما درت والو ولا مازال؟ Bon كيما راكم تشوفوا، même البيتزا كي تخرج على شكل قلب، شغل يوزعوها على شكل قلب. شوف هاولي، هاو قلب باش يبعثوكم بيتزا فيها الحب. تناشروا فيما بينكم الحب، الحب جميل ça fait plaisir. نظموك او كادونا كدا منا البيتزا باطل. بصحتك حبيبي، بصحتك. خلص. وش بيك لهنا؟ وش بيك؟ حقي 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 حبيبي، تخلص حق قانون. هات لي البيتزا تاعي يا ودي. هات لي خبزي، ما انت خبزي يا ودي، يا ودي هات لك طيش الخبز سما ودي. السلام عليكم خوتي، enfin فريناها مع المخبر هذاك. هاوليك السلهوب. سلامات. سلامات، الحمد لله سلامات. هاوليك افشل pizzeria في العالم بالماشينات.